مساء الفل. اهلا بكم في حلقه جديده من حلقات برنامجنا وبرنامجكم حلبة الاكل. والنهارده عندنا منافسه قويه جدا في اكتر اكله شعبيه في مصر، اكله كل المصريين بيفطروا بيها سواء غني او فقير. حتى لو معكش فلوس هتلاقيها على عربيات في الشارع، في محلات، في كل حته لازم تلاقيها. يلا بينا نعرف المنافسين بتوعنا. المنافس الأول أرابياتا أو الشبراوي، سابقا من أشهر مطاعم المأكولات الشرقية، موجود في مصر من سنة 1948 وفروعه وصلت للكويت. المنافس الثاني جاد، من أقوى مطاعم المأكولات الشرقية وموجود في مصر أكتر من 50 سنة وفروعه وصلت لدول الخليج. المنافسة جديدة، يلا بينا علشان نعرف مين اللي هيفوز معانا بحزام حلبة الأكل. وبعد ما عرفنا المنافسين بتوعنا، المنافس الاول جاد والمنافس الثاني ارابياتا، يلا بينا نعرف مين فيهم الافضل والاحسن واللي هيفوز معانا بحزام حلبة الاكل. خلونا نبدا معانا. احنا جبنا اميز 3 سندوتشات بيطلبوا من محلات الفول والطعميه، الفول والطعميه والبطاطس، وطبعا ما نسيناش المخلل. هنبدا نقيم كل واحد من حيث التغليف والطعم والمكونات ونعرف كل واحد هياخد كام من 10. يلا بينا. من حيث التغليف، سندوتشات جاد محطوطه في اكياس ورق، هي كويسه ولكن ما بتحافظش قوي على الاكل، بس هي صحيه اكتر. بالنسبه للارابياتا، السندوتشات محطوطه في اكياس بلاستيك وبتحافظ على الاكل بشكل اكبر، بس هل صحيه ولا لا؟ ما اعتقدش. بالنسبه للمخلل برضو في بلاستيك وهنا برضو في بلاستيك. تاني حاجه هنشوف الكميه قد ايه. كميه الفول في سندوتش جاد هي كميه كويسه جدا، كبيره، سندوتش ملظلظ كبير. كميه الطعميه اللي موجوده في سندوتش جاد هي قرص طعميه كبير جدا قد الرغيف تقريبا. تالت حاجه سندوتش البطاطس في جاد كبير جدا ومليان على اخره. علبه المخلل مليانه لاخرها، اعتقد دي اكبر كميه مخلل جبتها. نبتدي نقيم الكميه في ارابياتا. سندوتش الفول حلو، حجمه طبيعي جدا، كميه الفول حلوه بس مش زي الكميه هنا، الكميه هنا اقل شويه. بالنسبه للطعميه، قرص واحد كبير جدا برضو مالي الساندوتش. بالنسبه للبطاطس، في كميه بطاطس معقوله بس كميه السلطه اكتر. بالنسبه للمكونات، في جاد الساندوتش بتاعه العيش الشامي عليه سمسم، انما في ارابياتا ما عليهوش سمسم، ساده، انما يعتبر نفسهم هم بالظبط، عيش شامي وجواه الحشوه بتاعته. خلونا نعرف اخر حاجه الطعم، وده اللي هيحدد مين اللي هيفوز معانا بحزام حلبة الاكل. نبدا بالفول. طعمه كويس، معقول، فول عادي بتاعنا بس هو مطحون، اعتقد غالبا ده برضه هيكون مطحون. بالنسبه لطعم الفول هنا الكميه كويسه ولكن الطعم مش احسن حاجه، يعني هنا في تقريبا نقصه تحويجه، نقصه طعم، شويه كمون، شويه حاجه تديله طعم. هنا طعم الخلطه بتاعت الفول كويسه جدا، انما طعم هنا الخلطه مش حاسسها قوي، حاسس ان انا باكل فول اللي هو اتطحن ومش محطوط عليه كميه خلطه كويسه، يعني طعم الخلطه مش باين فيه. نخش بعد كده في الطعميه. خلونا نجرب الطعميه بتاعت ارابياتا. لو هنقيم الطعميه في جاد فهي مش احسن حاجه، هو القرص كبير وكل حاجه بس هنا عكسوا، يعني التتبيله والخضار اللي جوه الطعميه هنا مش كفايه، حتى الكزبره هنا ما حسيتش بطعمها خالص. في ارابياتا الطعميه كانت كويسه جدا، القرص كبير وباين فيه طعم كزبره، طعم سندوتش طعميه في ارابياتا احسن بكتير من سندوتش الطعميه اللي في جاد. نبتدي بقى نقيم البطاطس. نبدا نقيم طعم البطاطس في ارابياتا. بالنسبه للبطاطس بتاعت جاد مش مستويه كفايه، الصوابع تحس ان هي كده مش مقرمشه ومش ماسكه نفسها، نايمه كده على نفسها. البطاطس بتاعت ارابياتا ممتازه، حلوه جدا، الخلطه بتاعت السلطه كويسه جدا معاها والبطاطسيه نفسها ماسكه نفسها وحلوه. نبتدي نقيم المخلل. المخلل هنا عاملينه في علبه شكلها حلو جدا، والغطا بتاعها يعني اللي هو يتشد كده، بس هي يعني مش عايزه تفك معايا، ما بتتفكش تقريبا لازم افتحها يعني بسكينه او حاجه. افتحها ازاي؟ ندوق كل حاجه ونقيم كمان مخلل الارابياتا. العلبه هنا سهله الفتح. بالنسبه للمخلل بتاع جاد ممتاز جدا، حلو قوي، تخلل فتره طويله فطلع بالشكل الكويس دوت، والاحجام بتاعته صغيره وطعمه حلو جدا. بالنسبه للمخلل بتاع ارابياتا حاسس ان هو كان لازم يتستنى شويه يتخلل كتير، لان هو واضح ان هو اتسلق واتحط في ملح وخلاص. نيجي بقى لمرحله التقييم النهائي. نبدا بالتغليف. التغليف كان في جاد عباره عن ورق، والتغليف كان في ارابياتا بلاستيك، ولكن التغليف الورق في سندوتشات الفول والطعميه بيبهت وبيتفاعل مع السندوتشات فممكن تبوظ بسرعه جدا، عشان كده انا هدي الجاد في التغليف نقطه واحده. والتغليف في ارابياتا كان كويس جدا مع انه بلاستيك، بس هو حافظ على الاكل بشكل كبير، عشان كده هديهم نقطتين.
نيجي بقى للكميه، فالكميه يعتبر الاثنين واحده، في نفس الكميه في كل حاجه، باختلاف بس ان جاد كميه المخلل فيه اكتر شويه، بس انا هدي هنا نقطتين وهنا نقطتين. نيجي بقى لمرحله المكونات. الحاجه الوحيده اللي لفتت نظري في جاد ان الفول كان متحوج بطريقه كويسه جدا، انما باقي السندوتشات الخضار بتاعهم ما كانش احسن حاجه. في ارابياتا بخلاف ان الفول بس كانت تحويجته ناقصه، انما المكونات من الداخل متساويه جدا من حيث السلطات والطماطم والخضروات اللي جواها. علشان كده انا هدي نقطه واحده لجاد ونقطتين لارابياتا. نيجي بقى لمرحله الطعم. بالنسبه لجاد لفت نظري جدا التحويجه بتاعت الفول ممتازه جدا، انما بقيه السندوتشات ما كانتش افضل حاجه. ولو جينا لارابياتا كل السندوتشات كويسه جدا بخلاف الفول اللي كان ناقصه سن التحويجه. المخلل في جاد كان كويس قوي، ولكن المخلل في ارابياتا ما كانش افضل حاجه. بس لو هنقيم فانا هدي نقطه واحده لجاد ونقطتين لارابياتا. نيجي بقى لنقطه السعر. فبالنسبه لجاد سندوتش الفول والطعميه الاثنين بنفس السعر، يعني 7 جنيه لكل سندوتش. اما بالنسبه لسندوتش البطاطس فهو سعره 10 جنيه، وعلبه المخلل 6 جنيه. ولو جينا للارابياتا هتلاقيها نفس السعر، 7 جنيه لكل سندوتش فول وطعميه، و10 جنيه للبطاطس و6 جنيه للمخلل. يعني سعر الوجبه هنا 30 جنيه والسعر هنا 30 جنيه. علشان كده انا هدي لكل واحد فيهم نقطه واحده. ليه؟ علشان الاسعار دي عاليه جدا مقارنه بالمحلات العاديه. والفايز معانا النهارده ارابياتا، لانه فاز معانا ب9 نقط من 10. اما بالنسبه لجاد 6 نقط. هارد لك جاد، ما كانش احسن حاجه النهارده. ما تنسوش تشتركوا معانا في القناه وتفعلوا زر الجرس. استنونا في منافسه جديده من حلبة الاكل. سلام. قلت ايه؟ وجينا لمرحله الحسم عشان نعرف. ماشي يلا. والفايز معانا النهارده والفايز معانا النهارده 9 نقط. ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه ما تنسوش. مستنيينكم في حلقه جديده او ليه من حلبة ايه؟